السلام عليكم اخواني اخواتي، مو ناسيكم. اليوم موضوعي عن الشخير. اشترك تحط لايك صغير، حط لايك. بعض الزوجات تنام كيوت صغيرة كتكوتة، في كائن وراها يطلع صوت. هذا شنو؟ حبيبي عدل راسك، يلا بسم الله بسم الله، لا اله الا الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. سكت، نامت. يرد ثاني مرة. هذا ما ادري شنو. مسكين. نزل وزنك. ساعات يكون واحد مثلا ضعيف هم يطلع صوت، وساعات نفس الطريقة هم البنات هم يطلعون صوت. شوف كيوت صغيرة كولاجين قازة وتطلع صوت. مو لايق. المهم الموضوع ازعاج يا اخي، ازعاج. في انواع وايد يخليك تتنرفز اصلا ودك، وفي وايد بنات، وفي بعض البنات لدرجة تطلب الطلاق. والله العظيم تطلب. عندكم محامي؟ اسأل اي احد تكفى، قول له في حالات تطلب الطلاق عشان زوجها يشوخر او العكس مثلا. عاد ما ادري ليش طلبت الطلاق، هي شنو قاعد تسمع؟ عادي يمكن قاعد تسمع صوت شي. ذيب قلب من صوت الشخير. الله يستر عليهم، وان شاء الله راح نلاقي الحل ان شاء الله، وراح تنامين نومه هنيه انت وكولاجينك، وانت راح تنام نومه هنيه وما راح تزعجكم العيال. اتفقنا؟ ماكو نوم بالصاله. شو العذر؟ والله صوتك والله صوتك. لا، تنامون يم بعض. اتفقنا؟ ركزوا معاي، جيبوا قلم وورقه وانتبهوا. اوكي، لازم تنتبه على الموضوع هذا، ويلا نبلش. يلا ركزوا معاي. هني نتنفس، هذا خشم يدش الهواء داخل الرئة. واضح جدا واضح. هذا مجرى الهواء. اذا كان الشخص، ركز، اذا كان الشخص متين وعنده شحوم هني، طبقات المرتدلة راح تضغط هني، فشو راح يصير؟ ما تضاغط. انقلبت حية، عرفت شلون؟ راح يطلع صوت. وزائد اذا حجاب الحاجز مضغوط عليه. يعني شنو؟ هني حجاب الحاجز، اوكي؟ اذا كان الشخص عنده كرشه كبيره راح يضغط على حجاب الحاجز، الرئه ايش راح يصير فيها؟ راح تصير اصغر، لان حجاب الحاجز ضاغطها، فيضطر المخ يقول اوه الرئه ما عندها اكسجين، فتقوم الرئه ايش تسوي؟ تقوم تسحب اكسجين قوي مع الشحوم اللي موجوده هني، يطلع صوت هذا. عرفت شلون؟ ركز معي هني، الشيء هذا لازم تتعلمه. الجسم فيه سويتشين، في سويتش رقم 1 ورقم 2، سمبثاوي وبارو سمبثاوي. السويتش الاول حق شنو؟ اذا صار فيك ستريس شلون تيك قوه، لما تروح النادي شلون تشيل، لما تعصب الجسم يرجف، الاكسجين، العيون تتبطل، لاحقك كلب، لاحقك ثور، لاحقك فيل، اللي يكون انت خايف، فالجسم يعطيك قوه. ليش؟ لانه شغل السويتش مال الانذار مال الحذر. السويتش الثاني البارو سمبثاوي حق شنو؟ ارتحت والله، احبك، الله اموت فيك، الله شاي اخضر، استرخاء، راحه. اشتغل السويتش الثاني اثناء النوم. من اللي يشتغل؟ مال الراحه، البارو السمبثاوي. فاذا كانت عندك شحوم هني وحجاب الحاجز ضاغط، المخ راح يقل اكسجين، لانك انت مو قاعد تاخذ اكسجين. على طول يشتغل الجهاز رقم 1 على طول، ما عندنا اكسجين. فهني ايش راح يصير فيك؟ تشخر وتقعد من النوم. عرفتوا ليش كل شوي قاعد؟ عرفتوا ليش اللي يشاخرون دائما يقعدون من النوم؟ مره واحده يطلع صوت ويقعد. شنو فيه؟ لا والله ماكو شيء، والله احنا اللي فينا شيء، انت ما فيك شيء. يرد ينام ثاني مره، بعد ساعه ساعتين يقوم يفز من النوم. شو السالفه؟ طبعا في وايد اشياء ناقصه، زائد هذا راح افسرها بعد شوي. عرفتوا شلون؟ اثناء النوم، المفروض اثناء النوم الجسم يقعد يصلح نفسه، التشافي يصير اسرع، السموم تطلع. هذا الشخص مو مخلي الجسم يرتب نفسه. طبعا مع استمرار بالوقت راح يدش بامراض وايد. ليش؟ لان اثناء النوم الجسم يرتب نفسه. شلون الجروث هرمون بيشتغل؟ وايد اشياء متعطله، والسبه الاشياء اللي انت قاعد تصير معك. خلينا ندش بالعلاج، بس قبل لا ندش بالعلاج خلينا نسولف حق الناس اللي يلا كا ضعيف بضاري، كا زوجي ضعيف، وكا زوجتي ضعيفه وتشوخر. الحين ندش بالموضوع. بالنسبه حق الناس اللي عندهم سمنه اللي قلنا عنها، الطبقات اللي هني مع الكرشه، عرفنا. ابيك تنزل وزنك. نفترض راحت الكرشه والامور صارت زينه، صار حالك حال الضعيف اللي شوخر. السالفه الضعيف اللي شوخر شنو فيه؟ حجاب الحاجز ضبطناه، هني ماكو شحوم،
في فيتامين ينقص عندك وهو المسؤول عن شنو؟ شفت الحنجرة من ورا؟ المكان هذا بالضبط اللي قلنا يضغط يطلع صوت، هذا في فيتامين هو يتحكم فيه، يتحكم بالاعصاب اللي هني. اذا كانت حيل مرتخيه راح تسوي لك المشاكل، اذا كانت يعني نشط هالمكان هذا ما راح يكلش خير. شنو هالفيتامين هذا؟ فيتامين بي 1. زين ليش قاعد يقل عندنا ويسبب لنا المشاكل، يسوي الاسترخاء اللي هني؟ الانسولين العالي والكربوهيدرات. نفس ما ذكرت لكم وايد عوامل تخلي الفيتامين بي 1 من الجسم، اللي هو الانسولين العالي. وين الانسولين العالي؟ بالسكريات، ما ناكل سكريات. بالكربوهيدرات، وايد ناس ما ينظرون حق الكربوهيدرات. اقول له اوخر عن السكر، يقول لي والله العظيم ما كليت سكر، بيتزا بام، هذا شنو؟ مو سكر. وايد ناس تروح مثلا النادي تقول انا ما اضعف واكلي صحي، ما يدري ان الاسترس يرفع الانسولين. يعني شلون جروث هرمونه بيطلع؟ فيتامين بي 1 يعني تتناول حبه فيتامين بي 1 امورك وايد زينه، راح تفيدك بالشخير. وفي شيء بطق رصيف شوي بسولف لكم عنه. فيتامين بي 1 يخلي ريحه بالجسم انت طبعا ما تشمها، الحيوانات يشمونها، خصوصا البعوض ما يحبونها. فاتذكر لما انا اسافر يقولوا لي محمد ليش البعوض يعضنا ما يعضك؟ انا رب البعوض، يلا تت عشان اخذ فيتامين بي 1. اوكي، في شيء بعد خليني اقول لكم، وفي شيء ضروري جدا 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 يدش معانا بالعلاج. شنو هو؟ فيتامين د يا جماعه. فيتامين د ضروري جدا جدا جدا. 5000 حبه بالريوق، حبه. وهو مسؤول عن منو؟ الساعه، بس مو ساعتي، الساعه البيولوجيه. شلون مسؤول عنها؟ مثال الحين انت حاط منبه كل يوم الساعه 1 بالليل و3 و5 مثلا، بعد فتره الساعه البيولوجيه حفظت المواعيد هذول، بعدين من غير ما تحط منبه تلقى تقعد. او ساعات نسمع اشخاص يقول تصدق انا من يصير الساعه 7 اقعد بروحي من غير منبه. ليش؟ لان الساعه البيولوجيه حفظت التايم ماله. من اللي يرتب لك الساعه البيولوجيه من اول جديد؟ فيتامين د. لان احنا الساعه البيولوجيه خربانه عندنا من الشخير وقاعده، فالحين لازم نضبطها. بعطيك مثال عن فيتامين د. ابيك تتذكر نفسك لما تروح تسوي تان او تتسبح، قعدت من الصبح قاعد تتسبح وفيتامين د رن فيك، لما ترد البيت وتنام قول لي شلون النومه؟ كتكوت صغير نايم، تقعد من النوم نشط، امورك طيبه. ليش؟ لان فيتامين د هو مسؤول عن السمبثاوي، ضبط لك السمبثاوي، وهو مسؤول عن الذبذبات الدلتا اللي بالجسم. في وايد موسيقى انا ما ابي ادش بالموضوع لان ملتزمين راح يزفوني. يلا شنو موسيقى؟ عيب. عرفت شلون؟ خلنا من هذا. فهو اللي ينظم لك الساعه البيولوجيه. عشان كذي الناس اللي يروحون بحر ويقعدون ساعات طويله لما يرد ينام مرتاح، امورنا طيبه. فيتامين بي 1 وفيتامين د. انزين، وايد ناس الحين سمعت معلومات وايد، الحين برتب لكم كل شيء. اتفقنا؟ يلا. الحين انت تبي تقابلني لو باخر الدنيا، ابى اسوي لك جدول. عسى ما شنو فيك يا طيب يا طيبه، شنو فيك؟ شاخرين؟ تعالي. اي لازم اسوي، انا اللي بعت الجدول. اول ما تقعدين من النوم نبي ناخذ مصدر فيتامين بي 1 يا جماعه بكثره. اول ما نقعد ناخذ ريول الدياي ننقعهم بخلط تفاح ونعض ريلين 3 كافي. وتصدقون غشمر باكر ريول الدياي كلها خالصه، باكر وحده. ها ايش فيك حنون؟ ريول والله ماكو، انا شوخر. زين لا صدق والله. اول ما تقعد من النوم ابي تاخذ فيتامين د الجرعه 5000 وحده دوليه. بعدها عندك سناك، السناك تاخذ فيتامين بي 1 تقدر تاخذه من الصيدليه. وابي قبل النوم مغنيسيوم سترات 400. اتفقنا؟ وتسوي نظام الكيتو ونظام صيام متقطع. اتفقنا؟ خليك